مفاجأة: أمضينا العمر نستعمل الرمان بطريقة خاطئة. انظر الطريقة الصحية لاستخدام قشور الرمان وفوائده. ولكن قبل أن نبدأ نريد أن نجمع 100 صلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ودعمنا بإعجاب لهذا الفيديو. وإذا كنت قد تناولت الرمان اضغط لايك لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. قبل أن نبدأ أخبرونا، هل تحبون هذه الثمرة اللذيذة؟ وهل تعرفون فوائدها؟ يلعب الرمان دورا مهما في الحفاظ على الصحة، وبدون مقدمات طويلة سنجيب في هذا الفيديو عن هذه الأسئلة المهمة. ما هي فوائد الرمان؟ وكيف يمكن أن نستخدم قشر الرمان الذي نسمع أن له فوائد كثيرة؟ وهل لقشر الرمان المغلي أي فوائد؟ وماذا عن قشر الرمان والتخسيس والتخلص من الكرش؟ وماذا عن فوائد قشر الرمان للمعدة وللبطن؟ ابقى معنا لمتابعة هذه الإجابات العلمية والدقيقة حول هذه المواضيع. دعونا نبدأ بما أوردته مجلة إيل الألمانية، التي أكدت أن الرمان يمتاز بفوائد صحية جمة للجسم والذهن على حد سواء، إذ أنه يحارب أمراض القلب والسرطان من ناحية، ويسهم في تنشيط الذاكرة من ناحية أخرى. وفيما يلي إطلالة على أهم فوائده: مصدر للفيتامينات. عندما تتناول يا صديقي 175 جراما من الرمان، يقوم على سد ما يقرب من 30% من الاحتياج اليومي للجسم من فيتامين ج، وحوالي 36% من الاحتياج اليومي لفيتامين ك، بالإضافة إلى غناه بحمض الفوليك والبوتاسيوم. تعد مادة بونيكالاجين التي تتوافر بشكل خاص في عصير الرمان من مضادات الأكسدة القوية، إذ تحتوي على 3 أضعاف مضادات الأكسدة المتوافرة في الشاي الأخضر مثلا. يمتاز الرمان أيضا بمفعول مضادات للالتهابات خاصة في الجهاز الهضمي، وأثبتت الدراسات أن تناول عصير الرمان يوميا قد يسهم في الحد من نمو الخلايا السرطانية بشكل كبير، وقد يسهم تناوله بانتظام في محاربة ارتفاع ضغط الدم وتنشيط الأوعية الدموية والقلب بشكل ملحوظ، كما أنه يعمل على تخفيف آلام المفاصل والفصال العظمي، كما أنه يحد من أمراض القلب ويعمل على تحسين الذاكرة وتحسين أداء الرياضيين. لا شك أننا أمام هذه الفوائد الكثيرة التي اختصرناها، فلا مجال أن نطيل ونتحدث بالتفاصيل. لا شك مطالبون أن نهتم بأنفسنا من خلال وجود هذا المشروب في نظامنا الغذائي. كيفية استخدام قشر الرمان؟ نقوم بإحضار قشور الرمان ونقطعها إلى قطع صغيرة ومتوسطة، ونضعها في الشمس للتجفيف لمدة أسبوع أو أكثر حسب حرارة الشمس. ولا ننسى أن نقوم بتغطيتها بقطعة خفيفة من القماش خوفا عليها من الغبار. بعد أن تجف تماما نقوم بطحنها بواسطة المطحنة الكهربائية، وبذلك تكون جاهزة لتكون دواء مفيدا. بعض الناس يضعون المسحوق داخل كبسولات طبية كي يستطيعوا شربها. فوائد قشر الرمان المغلي. مغلي قشور الرمان مفيد جدا. دعونا نخبركم بالطريقة المثالية لذلك. نغلي كوب من الماء ونضيف له ملعقة من قشور الرمان، ونضيف له ملعقة من العسل للتحلية. ملاحظة: سيكون المشروب مرا ولكن له فوائد كبيرة. يعمل كقابض للمعدة فيعالج مشاكل الإسهال الحادة، وخاصة الإسهال الذي تسببه الأميبا. يحافظ على صحة وسلامة المعدة ويحميها من القرحة والحموضة، ويخلصها من الديدان، وكذلك يعالج التقرحات التي تصيب الفم وال12. وإذا ألمك سنك في يوم من الأيام فيمكنك أن تتمضمض بمغلي قشور الرمان، حيث أنه يعالج آلام الأسنان والتهابات اللثة. ونخبرك أنه يدخل بشكل كبير في تصنيع معاجين الأسنان، كما أنه يقلل من خطر الإصابة بالكوليسترول لاحتوائه على مواد مضادة للأكسدة. قشر الرمان للتخسيس والرجيم. نخبركم أيها الأصدقاء أن قشر الرمان يساهم في التخلص من الوزن الزائد الذي يؤثر بصورة مباشرة على الأشخاص ويسبب لهم الكثير من الحرج. ولكن كيف نستعمله للتخسيس؟ بإمكانك أن تستخدمه من خلال مزج مسحوق من الزنجبيل عن طريق غلي كوب من الماء، وإضافة ملعقة كبيرة من مسحوق قشر الرمان المجفف إليه، وملعقة كبيرة الحجم من الزنجبيل، وحفنة من مسحوق الشاي الأخضر مع النعناع
النعناع الأخضر الطازج على أن يترك المزيج لمدة 7 دقائق على الأقل كي تتفاعل مركباته مع بعضها البعض، حيث يوصى بتناوله بشكل يومي على الريق في الصباح الباكر، كونه يساهم في التخلص من الوزن الزائد ويعمل على حرق الدهون المتكدسة حول منطقة البطن تحديدا. ولكن يا أصدقائي، حتى نكون أمناء معكم، على الرغم من هذه الفوائد للتخلص من الكرش، إلا أن أخصائيي التغذية والأطباء لا ينصحون باستخدامها لمدة طويلة، لما لها من تأثيرات قد تصبح سامة عند استخدامها على المدى الطويل واقتصار استخدامها لفترة معينة حتى تتمكن في التخلص من الكرش، كما يمنع استخدام قشور الرمان من قبل النساء خلال فترة الحمل. فوائد قشر الرمان للمعدة أو للبطن. تم استعمال قشور الرمان شعبيا منذ قرون لعلاج حالات الإسهال وتقرحات المعدة والديدان المعوية والحموضة، ثم جاءت الأبحاث العلمية الحديثة لتدرس فعاليته في علاج هذه الحالات، حيث وجدت ما يأتي: يمكن أن يساعد العلاج بقشور الرمان في تحسين حالات التهاب القولون التقرحي الذي يصيب الطبقة المخاطية الخارجية من القولون، كما أنه يمكن أن يقلل من حاجة المصابين بهذا المرض لاستعمال أدوية الإسهال. فوائد قشر الرمان للبشرة. فوائد قشر الرمان للوجه كثيرة، حيث يعمل على تفتيح بشرة الوجه. وإليكم الطريقة: ملعقة ترمس مطحون، وملعقة حلبة مطحونة، وملعقة قشر الرمان المطحون، ورشة بسيطة من الملح، ونعجن المكونات السابقة بملعقة عسل حتى يتكون عجين متماسك. نضعها على الوجه لمدة 30 دقيقة، ثم يفرك الوجه لإزالة العجين، ثم يغسل الوجه، وبعد ذلك انظر لوجهك بالمرايا، حتما ستكون سعيدا. فوائد قشر الرمان للشعر. إنه باختصار، حتى لا نطيل عليكم، يمنع تساقط الشعر ويساهم من الحد من الإصابة بالصلع، ويعزز نمو الشعر ويكثفه، ويخلصك من مشكلة القشرة في الشعر، ويغذي الشعر ويقويه بفضل الفيتامينات والمعادن التي يحتويها، ويقوي بصيلات الشعر، ويمنع ظهور الشعر الأبيض المبكر، ويعالج أمراض ومشاكل الشعر كافة. ولكن كيف تستخدمه؟ يستعمل عن طريق غلي قشر الرمان الطازج أو الجاف في الماء، ويتم غليه جيدا حتى ينضج لمدة ساعة، وبعد أن يبرد يتم وضعه في الخلاط هو والماء حتى يصبح مطحونا ناعما. وحسب طول الشعر نخلط ملعقتين من الخليط مع ملعقة من زيت الزيتون، ونضعه على الشعر مدة 40 دقيقة. بعد ذلك يتم غسله جيدا، ونكرر هذه العملية أسبوعيا للحصول على أفضل النتائج. وبهذه الخلطة نعمل على ترطيب الشعر وحمايته من الجفاف. ونذكر أنه عند تغذية بصيلات الشعر يصبح الشعر أقوى، وبالتالي يساهم في الحد من الإصابة والتعرض للصلع. فوائد قشر الرمان للبشرة الدهنية. لقشر الرمان العديد من الفوائد الخاصة بالبشرة الدهنية، حيث يستخدم في العديد من الوصفات الطبيعية الخاصة لمعالجة هذه البشرة. ونتحدث هنا عن القشرة الكاملة الداخلية والخارجية التي تلف البذور باستثناء اللب الأصفر الداخلي مر المذاق. ومن فوائد قشر الرمان للبشرة الدهنية أنه يكافح حب الشباب والبثور والطفح الجلدي، ويرطب البشرة ويحميها من الملوثات، ويقي البشرة من أشعة الشمس الضارة. وينصح باستخدام خلاصة قشر الرمان في زيت الزيتون الطبيعي، فزيت الزيتون البكر الطبيعي الحافظ لخلاصة قشر الرمان الزيتية يؤدي إلى خفض معدل السكر في الدم والوقاية من مضاعفاته، لغناه بالعديد من المواد المضادة للأكسدة. كما أننا ننصح مريض السكر أيضا باستخدام خلاصة قشر الرمان المائية في خل التفاح الطبيعي، وذلك لدور خل التفاح الطبيعي في خفض مستوى السكر في الدم من خلال تنظيم مؤشر نسبة السكر في الدم. بعد هذه الفوائد الجمة للرمان ولقشره الفاكهة التي ذكرت في القرآن، يكفي أن ننصحكم جميعا أن تستحضروا هذه الفوائد، وأن تجعلوا الرمان حاضرا في نظامكم الغذائي. مشاهدينا الكرام، متابعي قناة الوصفات الزوجية، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، ولا تنسوا الاشتراك بقناتنا وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد من قناتنا. إلى اللقاء.